اللي بيحاولوا انهم يخفوا هذه الاغاني او يخفوا اسم الاستاذ فيليمون كانوا اشطر مني. الرحباني. الرحباني يطمشوا كلمات والاخوان الرحباني وانا يعملوا الكلمات لهم، اعتقد كلمات. نعم، هذه الكلمات الالحان الي، لان انا ما كنت اعرف ان هذه الاغاني كلها من تلحين الاستاذ. فيليمون وهبي بلقاء تلفزيوني بيعاتب الأخوين الرحباني، والسبب إنهم اقتبسوا من ألحانه لواحدة من أشهر أغاني فيروز بدون ما حتى يذكروا اسمه. شو القصة؟ تعالوا نحكي موسيقى. فيليمون وهبي فنان شامل، سموه بسبع الأغنية اللبنانية، وكمان شيخ الملحنين. غنى من ألحانه كبار من الفنانين مثل الشحرور صباح، وديع الصافي، وفيروز طبعا بالتعاون مع الأخوين الرحباني. وهون بلشت المشاكل، وللأسف مش أول ملحن وفنان بعتب على الأخوين الرحباني، إن كان من خلال ألحان مقتبسة أو حتى كفنانين شاركوا في مسرحيات وما أخذوا حق لا بالنجومية ولا في مساحة الغناء. وإذا بنسأل ليش؟ في مراحل نجح فيها وديع الصافي مع الرحابني، لكن كان مراحل تانية يصطدم هو اياهم، لانه في فيروز بالمرحلة هيدي لازم تكون هي النجمة تبعهم. اما عن اللحن المقتبس اللي حكى عليه فيليمون وهبي بلقاء تلفزيوني بالعام 1981، بيحكي بصراحته المعقود الزلمة انه لحن بحبك يا لبنان مقتبس من لحن اغنية فايق يا هوا، ومع هيك ما ذكروا اسمه على اللحن. فايق يا هوا يمكننا سوا والدمع سهرني، وصفوا لي الدواء تاري الدواء حبك وفتش عالدواء، تقول يسأل شو بني بحبك يا لبنان، مدري شو بني بحبك يا لبنان يا وطني. نفس السكة. نعم السكة، أنا نفس السكة. إيه وأنا إيه بعد. فيليمون وهبي لحن كتير من أغاني فيروز المشهورة مثل جايب لي السلام، يا دار دوري فينا، ورق الأصفر، شهر أيلول، ويمكن أبرز إن كانت فايق يا هوا. فايق يا هوا يمكننا سوا. هالأغنية من كلمات الأخوين رحباني، ألحان طبعا فيليمون وهبي، وكانت بمسرحية الشخص اللي عرضوها بال 1968. وهذه الأمسية الجميلة نلقي على مسامعكم ملحمة الشاعر الأستاذ فيليمون وهبي. أنا طيب الراحل فيليمون وهبي هو فنان بالفطرة، ما تعلم لا عزف العود ولا درس الموسيقى، بس الأفكار والألحان وحتى الكلام كانوا يعيشوا معه من قصص كانت تصير معه وحواليه. يا فيلمون ليش بتضل مزعلنا طول السنة وبتضل داير تسبنا؟ يا ابني انتم ما بتنسبوا، فعلا انتم ما بتنسبوا. بقول لك على سمع دينتي، منيح على عيني، منيح يعني مرة هيك مرة هيك. طلع العتب مردود. منصور الرحباني واجه فيليمون بسؤال صعب وفيه نغمة عتب، وبيحكي له ليش بتضلك مزاعلنا طول السنة وبتضلك تسبنا، وفي النهاية لما بيسألوني ليش الموسيقى لغة، ببساطة لأنه بيفهمها كل الناس. تابعوني على المنصات المختلفة، كنت معكم الياس مرجية، تعالوا نحكي موسيقى. تينسوا أساميهم، ننسى أساميهم.